سبحان الذي تعطف بالعز وقال به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي المجد والكرم سبحان ذي الجلال والإكرام سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء سبحان من سخر الفلك لتجري الفلك فيه بأمره سبحان من سخر الفلك لتجري في البحر بأمره سبحان من سخر الأنهار سبحان من سخر الليل والنهار سبحان من سخر الشمس والقمر دائبين سبحان من أنزل من السماء ماء فأنبت به حدائق ذات بهجة سبحان من جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا وجعل بين البحرين حاجزا سبحان من يجيب المضطر إذا دعاه سبحان من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحان من يبدأ الخلق ثم يعيده سبحان من يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم سبحان من له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم سبحان من خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها الحمد لله الذي أطعم الطعام وسقى من الشراب وكسى من العري وهدى من الضلالة وبصر من العماية وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا سبحانك ربنا لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لا يأخذ بالجريرة ولا يهتك الستر يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى ومنتهى كل شكوى يا كريم الصفح يا عظيم المن يا مبتدئ النعم قبل استحقاقها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا يا الله نسألك يا الله نسألك يا الله ألا تشوي خلقنا بالنار اللهم إنا نسألك ألا تشوي خلقنا بالنار نسألك ألا تشوي خلقنا بالنار يا سامع كل شكوى ويا كاشف كل بلوى ويا منتهى كل شكوى ويا من على العرش استوى ويا من خلق الأرض والسماوات العلى يا أمان الخائفين ويا مغيث الملهوفين ويا مجيب دعوة المضطرين يا قريب ممن دعاه يا حليم على من عصاه أنت ملاذنا إذا ضاقت بنا الحيل أنت ملاذنا إذا ضاقت
ضاقت بنا الحيل وملجأنا إذا انقطع الأمل من نقصد وأنت المقصود ومن الذي نتوجه إليه وأنت الرب المعبود ما عصيناك إذ عصيناك ونحن بعذابك جاهلون ولا بعذابك مستخفون ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخى علينا فعصيناك بجهل وخالفناك بجهل تتودد إلينا بالنعم ونتبغض إليك بالمعاصي ولكن الثقة بك حملتنا على الجرم.